اهلا حبيبتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. رانا رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم وتدعموني وتكبر القناة ان شاء الله يا ربي. شوفوا البنات، ربي يعافيكم ان شاء الله. انا جاتني la grippe قوية، على جال هذه ما قدرتش ندير المونتاج. هذو les vidéos عندي بزاف، واحد سمانه من اللي صورتهم، بصح ما قدرتش ندير المونتاج parce que صوتي كان رايح خلاص وكانت الكحه وكان بصح دوك الحمد لله. بالك باينة على صوتي، mais بصح الحمد لله خير من الاول. mais بصح انا قلت لازم هذا النهار نوض وندير لكم مونتاج ونطلع عليكم، توحشتكم بزاف. هذه هي حبيبتي، هذا النهار راني بديت لكم الفيديو بتحضيرات رمضان، ان شاء الله يجينا بالصحة والهنا ويلقينا كامل متهنين ان شاء الله يا ربي. بالك بزاف يقولوا ايه انت جبتي رمضان يجري ولا منا، يعني ما نعرفوا. كاين بزاف الانتقادات هذوك يقول لك انتو ديروا تجهيزات رمضان وما نعرفوا نكونوا حيين ولا ميتين. ان شاء الله يا ربي نكونوا حيين، وان شاء الله يا ربي نكون كلنا بصحة ولهنا ان شاء الله، وربي ان شاء الله كامل يتقبل امنيتنا ويحقق لنا كامل واش حبينا ان شاء الله. اي وحده تشوف هذا الفيديو متمنيه حاجة من قلبها، ان شاء الله يا ربي تتحقق قبل ما يجي رمضان ان شاء الله يا ربي، ويجي رمضان وهي كيفاش نقولوا فرحانة وزاهيه ان شاء الله يا ربي. شوفوا البنات، انا هذه صح تحضيرات رمضان ان شاء الله، كما قلت لكم يجي ان شاء الله بالصحة والهنا. Mais بصح هذه la période تاع المانجا وخلصت، يعني هذه السمانه برك وراح ياخذوها من السوق، ما تكونش كاينه، ولا اذا كاينه تكون ماشي مليحة، فهمت؟ بدات تخسر ولا كيفاه. صافي جاب لي حسام، احنا نحبوا المانجا، surtout المانجا مع واسمها الكفتة مع الكنافه تجي fort و la crème chantilly وهكا، وفي ال jus كمان نحبها في رمضان، وحسام يموت عليها. على جال هذا قال لي استنى نجيب لك وديري وديرها. وهنا كنت كما شفتوا قشرتها ودرتها وقطعتها ودرتها في ال congélateur. تعبتني بزاف parce que خليتها 4 ايام ولا في ال congélateur ولقيتها طرات بزاف، ما تعبتني، كانت تزلق مني وكامل. وهذا رمضان، سي خونا حسام ثاني يموت على الرمان، قلت رمضان هذا رمان، يخرج ويدخل ويجيب لي رمان. وثاني كيف كيف خليته شحال في الفريج، بعد قلت استنى نروح نديرو قبل ما يتخسر حرام. والله العام اللي فات ما كون العام اللي فات درت في ال congélateur وشدنا بزاف. وفي رمضان كنت ندير العام اللي فات deuxième رمضان كي جوزته هنا، ما كنت مع الخدمة وكامل ما درتش، ما عنديش الوقت. والله كنا في رمضان صح نتوحشو هكا ال jus تاع رمان وكامل، حسام قلت لكم يحبوا بزاف وما درناش. mais بصح هذا العام قال لي حسام والله غير نجيب لك وديري لي، قال لي حرام يعني زعما يجوز هذا الوقت وحنا ما خزناش. والحمد لله كما شفتوا ما نعرفش كيفاش نشفرور يا اخي، ما نعرفش كيفاش يقولوا بالعربية. وكما قل كما المانجا درتو في ال congélateur. وهنايا البنات نهار قبل حسام قال لي نجيب لك اللبن، قلت له اي جيب لي اللبن وزيد لي السميد، قال لي على، قلت له دركا برك تجيب لي السميد ومن بعد نشوف. تشهيت يا البنات الكسرة سخونة باللبن. يا شوفوا راني ندير دوك في المونتاج وعندي اللبن في الفريجيدير، بصح ما عنديش السميد. دوك غير نكمل، سمحوا لي، غير نكمل نقول حسام يجيب لي كيلو سميد ندير به ثاني الكسرة. شوفوا البنات هنا درت الكسرة وجت مليحة. توحشت الاجواء والله العظيم يا البنات هذا الايام، تشوفوا كيفاش توحشت البلاد. نقعد نقول حسام توحشت الريحة تاع البلاد، وتوحش من ذاك برك تجيني كاش حاجة لراسي، ماكله تاع البلاد ولا كاش حاجة تجيلي في راسي ونتشهاها. هنا كما قلت لكم نوضت، شوفوا ما عدزت ما والو، نوضت من الفراش غسلت وشي، ما نوضش انا بكري، غسلت وجهي direct رحت بهذاك الحماس وعجنت الكسرة ورفدت اللبن كيف تشوفوا، ودرت اجواء امازيغيه وشربت اللبن. في الشميسه، والشميسه تدخل لي وانا صح والله غير حسيت بالاجواء هذيك. شوفوا هنا البنات، درت اجواء امازيغيه بامتياز. وهذو الحوايج ماما جبتهم لي. هذا قصة كي جيت هذه الخطرة كي درت لكم فيديو واش جبت لي ماما، نسيت جبت الحوايج هذو تاع الفخار، على خاطر العام اللي فات كامل داروا يناير وانا وداروا les stories، حتى اختي في l'étranger دارت وعندها كل حاجة، انا ما درتش. قلت لي ماما اعلى، قلت لها انا ما عنديش، ما جبتش، ما عنديش حوايج تاع يناير. قعدت لها في بالها، قالت لي بقات مسكينه، شرت لي هذا تاع البان وشرت لي هذاك الطبسي اللي شفتو فيه طوماطيش والفلفل وكامل، وجابت لي الفراش تاع الامازيغ، وجابت لي هذاك porte-bougies، جابت لي، قالت لي ديري. البنات هنا جيت نوري لكم واش وصل لي من SHEIN. حوايج خفيفة برك، بصح حبيت نشاركهم معكم. بيجاما شوفوا البنات، بيجاما هذه تهبل، القماش تاعها خفيف. شوفوا شحال la couleur تاعها ثاني شابه. شفتو كي لبستها ولا حسيت روحي عروسه جديدة. شابه بزاف. شوف عندها هنا برك الجيب هذا، وعندنا هنا les détails هذو كامل، وهذا البنطلون تاعها. ما علاباليش ان شاء الله برك تبان لكم. شوفوا هنا ثاني عندها هذو les détails، la couleur تاعها البيج والقماش تاعها شباب، خفيفة. شوفوا انا طلبتهم شهر باش وصلوني، finalement غير ما وصلوني شغل طاحت شوية البرودة، قلت معليش خليهم العام الجاي ان شاء الله. بصح هذه عجبتني بزاف. شوفوا البنات، هذو انا طلبتهم عند وحده، parce que هنا باش تدخلي direct لمصر تخلصي الجمارك غالية بزاف. صافي كاينه وحده من الامارات هي دومونديتهم وهي اللي جابتهم لي. شوفوا هذه تاع القلوبه ثاني، هذه القماش تاعها خفيف كيف كيف، عندها كيف كيف ال détail هنا وعندها الجيب هنا. شوفوا هذه هي. شوفوا البنات، وثاني هذه القماش تاعها مليحة، حرير ولا ما على باليش، المهم القماش تاعها حرير، يبان حرير. وهذا البنطلون تاعها. mais ال problème هذه البنات جاتني عريضة، انا جبت 2 XL، ما بصح ما على باليش شيانت ولا كيفاه، جات ليا كبيرة عليا وكبيره بزاف. الاولى اللي وريتهم لكم XL جاتني مليحة، شو عريضة شوية mais بصح شغل بيجاما مليحة باش نلقى راحتي. mais بصح هذه البنات يا كي قيستها malgré عجبتني la couleur تاعها، mais بصح انا من الجور هذا كي نحبط. شوفوا عريضة هذه، لازم وحده 100 كيلو واقيلا. بصح انا البنات الجو زعما انا 2 XL هذاك هو، على بالي تجيني كبيرة شوية mais ماشي كيما ها هي 2 XL، 2 XL، mais ما على باليش تبان ولا لا. لا 2 XL، 2 XL mais عريضة، تلبس واحد 95 كيلو ولا. انا مازال ما لحقتش. قلت لكم انا موالفه نلبس 2 XL، قلت تجيني عريضة شوية، بصح ماشي البوا هذا جاتني عريضة بصح. قلت خليها، قلت لحسام هو انا هكذا نحبس برك ريجيم نولي كيما كنت، نزيد بال10 كيلو. شوفوا هذه ال rouge à lèvres تاع شوفوا البنات، كما قلت لكم هذا ال rouge à lèvres تاع SHEGLAM، ها هو. كنت نفيلمي ومن بعد la vidéo راحت لي، عاودت له. شوفوا، قلت لكم هذا انا درتو، استخدمته، يعني ماشي. شوف l'emballage تاعو برك يبان. شوف هنا كيفاش محفر SHEGLAM، ان شاء الله يبان. محفر SHEGLAM و la couleur تاعو ثاني شابه. شوف هنا ثاني مكتوب عليه SHEGLAM، ها مكتوب عليه SHEGLAM، وهنا ثاني مكتوب عليه SHEGLAM. وشوفوا la couleur تاعو شابه تهبل. l'emballage تاعو ثاني حاجة ماشي هذاك تاع بلاستيك، يبان حاجة يعني de qualité. شوفوا كيفاش يتغلق facilement. انا عجبني بزاف يا البنات، معليش سمحوا لي برك. عجبني بزاف وان شاء الله نزيد نجيب منهم الى احيانا ربي ان شاء الله. هذه واش جبت، كما قلت لكم على خاطر هذه البنت عرفتها في الانستغرام وقلت نجرب برك، ووصلتهم لي، يعطيها الصحة. هذه البيجامة الثالثة، هذه شريتها هنا في مصر، قلت نشاركها معكم. شوف هذا بونطالون، وشوفوا هنا ال détail تاعها، عندها الدونتيل. هذه 3 pièces جاية مع هذا ثاني bustier، هذا ثاني simple، ال uni simple، وعنده هنا ال détail. و troisième هذه الجيلي، هذا ثاني عنده ال détail هنا في يديه وهنا ثاني، شوف وهنا كامل، وعنده هذه شغل الحزام هو حاشية كي تلبس يبان شباب. هذه هي حبيبتي، هذه هي المشتريات تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم، ويكون عجبكم الفيديو تاع هذا النهار، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.